طريقة صناعة الشاي التارقي الصحراوي الجزائري مع الحاج محمد. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيفاش يطيب الشاي الصحراوي؟ الشاي الصحراوي يطيب بالورقة والبراد. نشلوا الورقة هي الأولى، نديروا لها الماء ونحطوها، بعد ما تغلي نصفوها في البراد وحدها، نديروا لها السكر ونخلطوها. هذا الكاس الأول. والبراد الثاني نعاودوا له الماء ونديروا فيه النعناع باش يجي عنده البنة. الكشكوشة نعملوها بالتخلاط، نخلطوا لاتاي بين البراد والخلاط مع السكر حتى يولد الرغوة. الرغوة هذيك نحطوها في الكيسان، ياك بعد نديروا عليها لاتاي، يطلع لاتاي بالشاش حنا نقولوا. الكاس الاول في الراس والثاني في الكاس. اي والله تايو عليه الكلام. الشاي كنت كانت زوزار نبص جمر البراد هو لا انت جلس السكر هذه والشكار وضوها اي تاوضا ما شندوفها. معناها الشاي الجزائري يخليك قوي ونشط، ينزع عليك التعب بعد يوم شاق وطويل. هذا هو الشاي الجزائري يا جماعة مع الحاج محمد. صحة وعافية، وراح نزيد نوريكم تفاصيل أخرى عن الصحراء الجزائرية، انتظرونا في فيديوهات قادمة. ما تنساوش تعملوا متابعة وتكتبوا تعليق عن الشاي الجزائري، هل جربتموه من قبل أم لا؟ السلام عليكم.